السلام عليكم ورحمة الله. هذا الفيديو شرح لطريقة تغيير وصيانة جلد الأذرعة. ادعموني بالاشتراك في القناة والمشاركة للفيديو والإعجاب، وأيضا اتركوا الإعلانات إلى آخرها بدون تخطي، وإذا عندكم أي تعليق أو استفسار اكتبوها في الأسفل. الأذرعة هي عبارة عن قطعة توصل ما بين مجمع المقود أو الستيرنج بوكس وبين الفلنجة اللي تركب عليها الإطار. هذه هي الجلدة اللي تغطي مكان اتصال الذراع مع مجمع المقود. بنلاحظ أنها مفكوكة وطالعة من مكانها بسبب أن الشد عليها ما كان محكم. نتأكد من الجلدة أنها ما تكون فيها تشققات، وأيضا نتأكد أن ما يكون في أوساخ كثيرة في داخل الجلدة. في عندي حلقة معدنية راح نستخدمها في أن نسكر الجلدة على مجمع المقود. استخدم مفك مناسب في إرخاء الحلقة المعدنية حتى نقدر نعيد استخدامها. نركب الغطاء المطاطي على مجمع المقود بحرص، ونتأكد أنه جلس في مكانه بشكل صحيح. هذه الجلد يجب التأكد من سلامتها بشكل دوري، لأنها بسبب الحركة المستمرة ممكن أنها تفلت من مكانها وتكشف الأجزاء الداخلية لمجمع المقود والذراع، وهذا يؤدي إلى تراكم الأوساخ والشوائب داخل هذه الأماكن، وممكن توصل هذه الأوساخ إلى الصوف اللي تمسك زيت المقود، وبالتالي تؤدي مع الوقت إلى تهريب الزيت ومشاكل مجمع المقود. فحتى نحافظ على هذه القطع دائما ننتبه على هذه الجلدة ونغيرها في حال التلف، أو نعيد تركيبها إذا فلت من مكانها. نتأكد من جلوس الجلدة في مكانها، ونبدأ نشد على البرغي الخاص بالحلقة المعدنية حتى تمسك الجلدة بشكل قوي. نشد الحلقة شيء بسيط ونرجع نتأكد من أنه جالس في مكانه. وظيفة الأذرعة هي نقل الحركة من مجمع المقود إلى الإطار، مع إتاحة المجال للحركة إلى الأعلى والأسفل واليمين واليسار بشكل حر. لذلك الأذرعة تحتوي على مفصلين كرويين، واحد من جهة مجمع المقود والآخر من جهة الفلنجة. عدم الاهتمام بالجلد الخاصة بالأذرعة وتركها بدون تشحيم يؤدي إلى تراكم الأوساخ وتآكل المفاصل، وهذا يؤدي مع الوقت إلى ظهور فضاوة في المقود، وهذه الفضاوة تظهر على شكل أن إذا حركنا المقود بنسب صغيرة السيارة ما تتأثر، وهذا يعني أن المفاصل هذه متآكلة وتحتاج إلى تغيير. فحتى ما نصل إلى هذه المرحلة دائما نحرص على تغيير الجلد أو تركيبها بشكل صحيح. هذا هو الجزء اللي يركب على الفلنجة من ذراع المقود. راح نستبدل الجلدة اللي فيها. قبل ما نفك رأس الذراع حتى نحافظ على ميزانيتها، نحسب الأسنان الظاهرة خلف الرأس حتى لما نرجع نركب نعيد تركيبه بنفس المسافة. أنا عندي طلع عدد الأسنان في هذه الجهة 13 سنة. لما نرجع نركب نحافظ على نفس هذا العدد ونعيد تركيبه. نفك الصامولة اللي تثبت رأس الذراع، وهذه صامولة ثانية تثبت الذراع مع الفلنجة. ندور رأس الذراع ونفكه من مكانه. نلاحظ أن الجلدة متشققة وفي أجزاء منها مش موجودة. في قطعة مثل السيم تثبت الجلدة على رأس الذراع، نشيلها حتى نطلع الجلدة. نتأكد أن رأس الذراع سليم وأن المفصل مش متآكل من الداخل من خلال أن نحركه عدة مرات. فإذا لاحظنا أن الحركة سهلة جدا فهذا يعني أنه متآكل من الداخل وأن ما في اتصال قوي في المفصل، وهذا يعني أن الرأس يحتاج إلى تغيير. لكن في حالتنا هذه المفصل يتحرك بصعوبة ويحتاج إلى قوة في تحريكها، وهذا يعني أنه سليم وما في أي تآكل، ونقدر نكتفي أن نغير الجلدة فقط.
بيكون في شحم قديم في المفصل، ننظفها بقطعة قماش ونرش عليه WD-40 حتى يتنظف بشكل كامل. وهذه الجهة الثانية من السيارة، نطلع منها رأس الذراع بنفس الخطوات. هذه القطعتين بعد ما فكيناهم وجبنا الجلد المناسبة لها، نحط كمية من الشحم داخل المفصل ونحرك المفصل عدة مرات حتى يدخل الشحم إلى الداخل. نمسح الشحم الزائد على الأطراف حتى نقدر نركب الجلد بشكل صحيح. نجيب قطعة سيم ونقطع منها بمسافة بحيث أن ياخذ لفتين حول الجلدة. نلف السيم حول الجلدة لفتين ونشد عليه بقوة متوسطة حتى يمسك في مكانه وما يفلت. لما نرجع نركب رأس الذراع في مكانه، نعد 13 سنة اللي عديناها ونركز الصامولة على المسافة المحسوبة. بعدها نعطي مسحة من الشحم في المكان اللي يركب فيه الرأس حتى يركب بشكل مريح ويساعدنا في وزن الذراع أو في فك الرأس في المرات القادمة. نركب رأس الذراع مع الفلنجة، نشد الصامولة اللي تثبت الرأس مع الذراع. بعد ما نركب البراغي نمسح الشحم الزائد من القطع حتى ما تجمع أي أوساخ. الجهة الثانية لما سوينا نفس الخطوات بعدها كان في مشكلة صغيرة، أن البرغي الخاص برأس الذراع ما يستقبل الصامولة بشكل كامل وإنما يوقف في النص، ما نقدر نشد عليه لأن إذا شدينا يدور البرغي مع الصامولة. حتى نحل هذه المشكلة جبت صامولة بمقاس أكبر ودخلته في المكان وبعدها ركبت عليه الصامولة الخاصة بالرأس، وبهذه الطريقة شديت رأس الذراع مع الفلنجة بشكل قوي. في نهاية الفيديو ادعموني بالاشتراك في القناة والمشاركة للفيديو والإعجاب، وأيضا اترك الإعلانات إلى آخرها بدون تخطي، وإذا عندكم أي تعليق أو استفسار اكتبوها في الأسفل.